نفرحش انا بولدي؟ علاش انا كاع داك السبك كامل وجريت وهيت على ولدي داك الشيء كامل كامل؟ لا ما شغلت، ولدي كنبغيه بزاف، راه ضروري حتى هذه راها بنتي. يعطيك الرضا، الله يرضى عليك، يعطيك الرضا. حتى هذه راه بحال مريم، ما عندها ما تقسم. لا انا منين ولدي ومنين مرته. قال لك الا بغيتي تصاحب ولد تصاحب مرته، ولا كي كيقولوا لها؟ الا بغيتي تصاحب ولدك. تهلا في مرته. تهلا في مرته. تهلا في مرته. لكن حنا الحمد لله غادي الصحبه، انا ولدي متينه. الحمد لله. اختار بلا بول. قلت لهم، قلت حنا بوانا بحال صاحبنا. فهمتوني؟ انا ولادي بحال صحابي انا وياهم عادي، ولكن الحمد لله الانسان خصو يبقى يهضر ويعرف شنو كيقول. انا راه كيما سمعت انا ال live، بلاتي انا غادي غير نجاوبهم واحد السؤالات. راه ما يمكنش هاد المرة جبناها غادي تلقى شاده لنا غير كرسي وقاعدة لنا هنايا. هاد المراة راه غادي تخدم شغالها، غتصبن الحوايج، غطيب، غتمشي للكوزينه، غادي تسيق، غدير كل شيء. لكن ملي تكون ظروفها ما تسمحلاش، عيانه، راه مريم تبارك الله الحمد لله راه ما تحوج حتى.